لكن ما زال التعادل السلبي يفرض نفسه على استاد القاهرة الدولي. مين يكسر حاجز الصمت؟ مين يهز الشباك؟ 0-0 حتى الآن والمحاولات مستمرة. يرجع الكرة عبد الشافي ياخدها لنفسه، يمشي من رونالد، يلعبها أمامية، خدها لنفسه برضه ناجم وبيحاول يعدي، لكن كوفي الأقرب يخلصها. خالد عبد الفتاح يلعبها أمامية تصل إلى رونالد، وشريف رضا بيجري ياخد مكان، يضغط عليه طارق حامد وياخد فاول النجم الكاميروني رونالد نجا اللي انضم هذا الموسم لسموحة من القادسية الكويتي، وقبل كده كان في القطن الكاميروني كمان. اتلعبت الكرة في منتهى الخطورة، عرضية من ناحية اليمين، ناصر يعكسها يلفها لكن تخبط وتتحول وتطلع بره الملعب. وصلنا للدقيقة 65 بعد ما كسرنا حاجز الساعة في هذه المباراة، والتعادل السلبي ما زال مستمر بلا أهداف. كرة بن شرقي وكرة أوناجم اللي كان في مواجهة حمص، والركنية سكندرية تتعكس الكرة، لكن أبو جبل بثبات وبثقة كبيرة يمسك على طول وبيحاول يبدأ الهجمة بسرعة، لكن حصل تعطيل وصفارة وضربة حرة للزمالك. لعب على طول من أبو جبل، طارق حامد يرجع ويستلم، قرب له ساسي. عبد الغني مرة تانية إلى فرجاني، تقدم للأمام، يلعبها إلى حازم إمام، يضغط على حازم، يرجع لورا مرة تاني ساسي. محمود علاء يلجأ للكرة الطويلة، وادي الانطلاقة واختراق من بن شرقي لمنطقة جزاء سموحة، لكن يبعدها الدفاع. تترد الكرة مرة تانية إلى محمود علاء في مواجهة رونالد، خلصها محمود علاء، سلمها إلى أوناجم، يمشي لكن تتقطع. بن شرقي مشي كتير واتقطعت الكرة. ترد الكرة مرة تانية إلى نصر، تأخر برضه، ضغط عليه ساسي وخلصها. طارق حامد، محمد عبد الشافي تأخر، حمص يقطع، خالد عبد الفتاح لعبها غلط، ترجع الكرة مرة تانية إلى ساسي، يخلصها في اليمين، المرة دي حازم إمام يعيدها من جديد. ساسي والبحث عن بينية، لعبها لأوناجم، عرضية من أوناجم تخبط الكرة في الترهوني، وما بين الليبي والمغربي الكرة إلى رمي التماس زملكاوية. تعود من جديد من حازم إلى طارق. عبد الغني يسلمها لمحمود علاء، محمود علاء وعبد الغني زقين طالعين متقدمين معدين نص الملعب بعد خروج حسام حسن طبعا. استلام من حازم، حاول يعدي حازم إمام، اتقفلت عليه الزاوية والترهوني يتفوق ونجح انه يقطع الكرة، وتبديل جديد لحسام حسن. خرجت الكرة بره الملعب ما يلحقهاش ناصر. اعتقد احمد جمال بالفعل هو اللي بيستعد للنزول. لاعب الوسط واللي بيجيد ايضا في ناحية الشمال، يعني في الناحية اليسرى، وما زال كارتيرون محتفظ بكل اوراقه. حسام بيجري تبديله الثاني في هذه المباراة، يسحب شريف رضا ويشارك احمد جمال. رمي التماس للزمالك. اتلعبت الكرة لمسة والثانية، تعود من جديد زملكاوية ناحية الشمال عن طريق عبد الشافي. انطلاقة من شيفو وعرضية يطير لفوق مصطفى محمد، وصراع في الهواء، صراع على الكرة ينتهي عند أحمد حمص اللي يشيل الكرة على طول ويبعدها. ناصر ماهر ما يلحقهاش، محمد عبد الغني يسيطر،
وترجع الكرة مرة أخرى زملكاوية عن طريق أشرف بن شرقي، يسلمها إلى ساسي لشيفو. ترجع الكرة تاني من محمود علاء لمحمد عبد الغني. طارق حامد على يمينه حازم إمام، استلام بالفعل من حازم. محمد عبد الغني يعدي من ناصر وتعود من جديد لمحمود علاء. محمد عبد الشافي ياخدها لنفسه، يلعبها أمامية، سقوط على الأرض. محمد حنفي يشير بالاستمرار. ديوب يلعبها إلى ناصر، إلى رونالد. ناصر ماهر لحليمو، خلصها حليمو ناحية الشمال للترهوني. توصل كورة تاني إلى حليمو. ناصر ماهر خدها لنفسه بشكل كويس، يسند مع حمص، يعمل 1-2 ويلعبها ناحية اليمين. ادي الانطلاقة من اللي لسه نازل، ادي الكرة وبالقدم اليسرى التسديدة من احمد جمال، لكن تخبط وتعود زملكاوية من جديد. ناجم ضغط من ديوب، لكن اوباما يحافظ على كورته، يرجع بالكرة مرة تانية على الارض لساسي وناحية الشمال، وادي البينية والانطلاقة جوه منطقة الجزاء، على يمينه على يمينه على يمينه، واحدة والتانية، لكن مشي بيها كتير قوي بن شرقي، وفي النهاية دفاع سموحة الأقرب ويطلعوا الكورة بره الملعب إلى رمي التماس. لواء علاء كابتن أحمد عادل عبد الفتاح والمستشار احمد جلال ابراهيم متواجد ايضا في المدرجات، الكل موجود. اعضاء مجلس اداره نادي الزمالك طبعا والمسؤولين متواجدين في المقصوره الرئيسيه استاد القاهره الدولي. الكل يتابع بعد ما وصلنا ل70 دقيقه في عمر المباراه. ساسي يلعبها جميله جوه منطقه الجزاء في الجهه اليسرى، وبن شرقي يعيدها من جديد الى ساسي، خلصها لنفسه، يلعبها الى عبد الشافي عاليه، لكن يخرج الهاني سليمان يمسك على طول. كارتيرون وفي لاعب بالفعل على الخط وكما توقعنا مصطفى فتحي على حساب اوباما. مصطفى فتحي هو اللي كان بيجري عمليات الإحماء بالفعل، ويدخل في هذه اللحظات على حساب يوسف إبراهيم الشهير بأوباما في حل هجومي مختلف بيحاول يلاقيه، يبحث عنه، يجده باتريس كارتيرون في اللحظة اللي بيتعالج فيها رونالد دينجا اللاعب الكاميروني مهاجم سموحة الأوحد الآن بجوار ناصر ماهر طبعا. ونزل تاني نجاو، نزل لأرضية الملعب واكتملت صفوف سموحة. رجعت الكرة تاني زملكاوية عن طريق عبد الشافي، عرضية من الجهة اليسرى تخبط عرضية ناجم في خالد عبد الفتاح وتبقى ضربة ركنية للزمالك. متقدم محمود علاء كالعادة وساسي والكل متواجد في منطقة جزاء سموحة. اتلعبت الكرة، فاتت من الجميع، لكن يجري عليها ويلحقها مصطفى في أول لمسة له عكسية بالقدم اليسرى، وادي الرأسية تخبط الكرة، رأسية بن شرقي تخبط وتتحول إلى ضربة ركنية جديدة. تتلعب الكرة على الأرض ونجم طارق ياخدها لنفسه ويمشي ويلعبها، لكن تطلع الكرة بره الملعب. طارق حامد كان مكمل هجوميا وتواجد في منطقة جزاء سموحة، لكن كورته ما تتظبطش. ضربة مرمى الهاني سليمان يسيبها لمحمد كوفي،
طويلة من كوفي، ترجع الكرة تعود من جديد إلى رونالد، لعبها ورا أحمد جمال، ما يلحقهاش طبعا. أحمد جمال اللي كان في النجوم انتقل إلى بيراميدز، أو كان وقتها الأسيوطي قبل تغيير أو إعادة تأسيس، ثم إلى المقصة، والسنة دي في سموحة. مصطفى فتحي ياخدها لنفسه مصطفى ويلعبها، لكن لعبها غلط، قطعت الكرة. ناصر ماهر يتحرك ناحية الشمال بشكل كويس، يعدي بمهارة. ناصر ماهر يقف على الكرة، يغير الاتجاه، يلعبها ورا لحليمو، تأخر شوية حليمو وخبطت الكرة فيه، خبطها فيه طارق حامد، وبالفعل احتسبها محمد حنفي ضربة أو رمي تماس زملكاوية. واحنا داخلين خلاص على المنعطف الأخير في هذه المباراة، آخر ربع ساعة في هذا اللقاء. 3 نقط ما زالت حائرة، 3 نقط على المحك. هي مباراة الهدف الواحد أعتقد، وأيضا ممكن جدا تبقى مباراة الهدف الواحد من كرة ثابتة كمان بقى، يعني عشان إيه نحدد يعني. لكن لمين؟ مين اللي هيخطف؟ مين اللي هيخطف ال3 نقط ويطير؟ الضغط الزملكاوي يتواصل. أحمد جمال في مواجهة أوناجم، يمشي أوناجم يلعبها بالكعب إلى عبد الشافي، والكرة العرضية، لكن كثافة عددية وتكتل دفاعي رهيب من جانب لاعبي سموحة. الهاني سليمان يخرج على الفاضي، والمرمى فاضي، وكوفي على مرتين. مش ممكن كوفي يواجه الزمالك. كوفي يتصدى لكورتين في منتهى الخطورة، ويغطي على كل الأخطاء، وينقذ مرماه من هدفين مؤكدين. كريم بامبو تبديل جديد في هذه اللحظات، يخرج أوناجم ويشارك بامبو. بامبو اللي سجل أول حضور تهديفي له في مباراة طلائع الجيش الأخيرة. ادي الكرة والرأسية، أنقذها أولا كوفي، اترد الثاني لساسي، سددها برضه كوفي بالمرصاد، يتقمص دور الهاني سليمان في الهجمة الزملكاوية اللي فاتت، وينقذ كورتين في منتهى الخطورة. ادي بامبو ورمي التماس للزمالك، لعب على طول على الأرض لطارق حامد، ترجع الكرة عبد الشافي الى ساسي الى طارق ناحيه اليمين، حازم امام، استلام بالفعل من حازم في مواجهه الترهوني، التقدم من جانب طارق حامد، والعرضيه يطير محمود علاء لفوق، لكن اللي اصطادها كان مصطفى محمد، لعبها مش مظبوطه وتعدي جنب القائم اليمين. عرضيه نادره من طارق حامد، نادر لما بتشوفه في المكان ده او الناحيه الثانيه حتى على جنب يعني، او على طرف من الاطراف، وان هو ينفذ او يلعب الاوفرات بنفسه يعني، او الكرات العرضيه. لكن راحت مظبوطه، هي عاليه شويه على محمود علاء، لكن راحت على راس مصطفى محمد، لعبها وطلعت الكوره. ومحمد الحنفي في انتظار علاج لاعب سموحه اللي على الارض. الزمالك لديه مباراه زيسكو في زامبيا طبعا 28 ديسمبر، ثم هنا 10 يناير في الشامبيونز ليج الافريقي. لكن اولا المباراة القادمة في الدوري امام الانتاج الحربي، ثم يستضيف اسوان، ثم يخرج الى طنطا، ثم يخرج الى الجون. بينما سموحة عنده اولا الجونة، ثم المصري، ثم دجلة، ثم الحرس. كارتيرون في مواجهة حسام حسن، زي ما قلت لكم اتواجهوا قبل كده مرتين. حسام حسن كان في قيادة المصري، وكارتيرون كان في قيادة وادي دجلة، تعادلوا الفريقين بدون أهداف. ثم كارتيرون في قيادة النادي الأهلي فاز على المصري تحت قيادة حسام حسن 2-0، يعني فوز وتعادل لكارتيرون. بينما كارتيرون في مواجهة سموحة 3 مباريات، فاز مرتين وتعادل مرة، والمرتين اللي فاز فيهم كان بيقود مازيمبي، فاز على سموحة 2-0 و1-0. ثم مع وادي دجلة تعادل مع سموحة 1-1. بينما حسام حسن مع الزمالك حوار كروي طويل ايضا وممتد، 13 مباراة
3 انتصارات وتعادلين و8 هزائم تلقاهم حسام والأندية اللي كان بيقودها حسام حسن أمام الزمالك. 8 هزائم. رجعت الكرة إلى ساسي. حازم إمام محمود علاء يلعبها إلى طارق حامد. في الجهة اليسرى توصل كرة إلى محمد عبد الشافي. تعود من جديد لمحمود علاء لعبد الغني. ساسي أمامية وعلى الأرض. استلام مرة أخرى من عبد الشافي. وادي الوانتو وبن شرقي وعبد الشافي حطها له حلوة قوي والعرضية، وكان في انتظار مصطفى محمد. حاول انه يتصرف، حاول انه يتعامل مع الكرة العرضية الأرضية اللي لعبها محمد عبد الشافي، وكان جاهز انه يلعبها بالكعب كده، لكن دفاع سموحة كان الأقرب. خدها لنفسه بامبو، مش ممكن. كريم بامبو انفراد نتيجة كرة بينية حريرية أخرى. استلام من بامبو في قلب منطقة جزاء سموحة، فحص كل الزوايا، لكن في النهاية وضع الكرة بجوار القائم، وكأن كارتيرو بيقول له معلش، وكأنه كان عارف انه هيضيع كرة زي دي. بيطيب خاطره وبيواسيه قبل ما ينزل اصلا لحظة نزوله ملعب المباراة. ادي الكرة مرة اخرى من طارق، المرة دي طارق حامد، بينية روعة لكريم بامبو، خدها لنفسه بشكل كويس، لكن لعبها في النهاية. اللمسة الأخيرة كانت تفتقد للدقة وتطلع الكرة بره الملعب. رمي التماس لسموحة. تتلعب الكرة، ترد مرة تاني لمحمود علاء. عبد الشافي يقرب ساسي ويستلم، يغير اللعب ناحية اليمين إلى حازم إمام، وتمريرة بينية من مصطفى، من طارق حامد لمصطفى، لكن اتقطعت ما كملتش. طلعت الكرة بره الملعب. رمي التماس وتبديل جديد لحسام حسن. يخرج، لا مش كوفي، اكيد مش كوفي. يخرج حمص هو اللي هيخرج، واداله انذار كمان. محمد حنفي بيودع حمص لحظة خروجه من الملعب، بيودعه بانذار، وبيدخل مكانه محمد نادي. ومحمد نادي احد الحلول المهمة ايضا جدا في فكر وطريقة حسام حسن. بره الملعب اتلعبت الكرة، تردت مرة تاني. محمود علاء لشيفو، لمحمود علاء، يغير اللعب ناحية اليمين للكابتن والقائد حازم إمام. يمشي حازم عالية في اتجاه المرمى، وكوفي كالعادة يطير يبعدها يتألق، لكن تترد تاني. حازم إمام وكورة بامبو يا بامبو، تاني واحدة لكريم بامبو. عنده الرغبة، عنده التحرك الممتاز، عنده الهروب من الرقابة، عنده الاستلام بشكل خطير جوه منطقة الجزاء، بيتمركز، بيحاول، بيتحرك. ادي الكرة اهو، شوف دي الاولانية، استلم وراح بوشه على طول وضيعها. جات له الكرة الثانية ايضا، استلم بشكل مميز جدا، تحرك اولا والهروب من الرقابة ويفضي، لكن بيروح بيحاول. وفي كورتين اهو، يعني هو ايه بامبو 5 6 7 دقايق في المباراة مثلا، وصل بكورتين اهو من اخطر الفرص ومن اخطر الكرات للزمالك طول المباراة. حازم امام استلم مرة تاني لطارق حامد، تتعكس الكرة في الجهة اليسرى. محمد عبد الشافي، محمود علاء لعبد الغني، لحازم، يضغط ويقرب عليه حليمو،
والكرة تخبط في رجل مصطفى فتحي وتطلع بره الملعب رمي التماس. اتلعبت الكرة عالية، ناصر ماهر ومحمود علاء، الأقرب محمود علاء، خلصها على طول محمود لحازم. محمود علاء مرة تاني يشيل، يقطع رجب نبيل، لكن تعود من جديد زملكاوية. بداية هجمة جديدة للزمالك، قطعت الكرة لكن ترجع لطارق حامد، تتلعب على الأرض من طارق لساسي، لمسة والتانية ساسي ياخدها لنفسه يلعبها لكن قصيرة، اتقطعت، اتردت مرة تاني إلى محمد عبد الشافي، لعبها عبد الشافي، خبطت لكن جري عليها ولحقها، ولسه الكوره جوه منطقه الجزاء لبامبو. بامبو الرأسيه، والكوره من مصطفى محمد ورأسيه الترهوني تزود عن مرمى سموحه، رغم ان كان وراه الهاني سليمان، لكن الترهوني يتعامل يخلص وينقذها. ترد الكوره ترجع مره تاني زملكاويه عن طريق عبد الغني. عبد الشافي يفتح اللعب ناحيه اليمين، حازم امام عكسيه تاني جوه منطقه الجزاء، وياخدها على الطاير المره دي مصطفى محمد، لكن بعيد عن المرمى، وتطلع الكوره بره الملعب. ادي الكوره اللي لحقها بن شرقي وعكسها جوه المنطقه، وبامبو صلحها بامبو واتسددت من مصطفى بلمسه واحده على طول. شوف كان وراه الهاني سليمان، لكن الترهوني متمركز بشكل رائع، ولاعبي سموحه بيدافعوا عن مرماهم وعن نظافه شباكهم بكل ما اوتوا من قوه، خاصه كوفي اللي عامل مباراه بطوليه الحقيقه. وقع على الارض، لا ده ديوب هو اللي وقع على الارض، لكن نزول بامبو اوجد حلول ما كانتش موجوده عند الزمالك قبل نزوله. وصل، حاول، صلح، هيأ، فضى مساحات لزملائه، صنع لهم فرص للتهديف زي الكرة الأخيرة دي، كرة مصطفى محمد. لكن سموحة مستبسل في الحفاظ على النقطة اللي في حوزته، في حوزة حسام حسن الآن، نقطة غالية جدا من قلب استاد القاهرة.
تعود مرة أخرى الكرة لحازم، يقع حازم إمام. محمد الحنفي صفر، الصفارة طلعت متأخرة شوية لكن في النهاية صفر وحسبها فاول للزمالك، فاول على الليبي محمد الطرهوني. اتلعبت الكرة